Hello بستوتة، hello بستوت، كان عندنا بستوت يتفرج فينا. شنو احوالكم؟ شنو اموركم؟ شنو اموركم؟ شحالكم بين الجمعة اللي فاتت والجمعة هذي؟ ان شاء الله تبدو في صحة وخير وعافيه يا ربي. احنا اليوم on est le 24 يا جماعه، ça va، ايه شوي بشويه، مازال شعري مجبود جديد ومقصوص جديد وجاوني des colis، donc قلت خليني نبدا ال vlog هذا ب unboxing ات، surtout que انا ال période الجاية vu que حتى شيء، vu que absolument rien du tout، باش نعدي برشا فازات، ما قلت خليني نوريكم et je partage ça معاكم، surtout que شريت حاجات للبستوت، des pyjamas que je trouve que c'est des bons plans، معناها surtout الجماعة في تونس نجمو تكمانديو توصيو عليهم من برا via Shopping de Cannes، راهي تجيب لكم كيف كيف. جاوني des parfums جدد en cadeau، حبيت كيف كيف نوريهم معاكم من عند bien évidemment Dossier. خلينا نبداو بهم هما اول واحده، شوفوها. Donc j'ai reçu هذه et une autre. شوفوا شنو بعثولي، j'ai une petite collection ياسر مزيانه منهم، ديما نحكي لكم عليهم ونحبهم على الاخر، يعجبوني خاطر نتاع كل يوم ماهمش غاليين. Alors هكا تخلوها تلقاو هكا الورقة هذه فيها les notes وفيها منين inspired. Alors هذيا اسمها Fruity Jasmine، خليني الساعة نشمها قبل ما نحكي لكم عليها. Vraiment très fruité و sucré. نشوفوا شنو فيها. Voilà، ال top note نتاعها فيها mandarine، green leaves و sweet pea، و middle notes jasmine، ylang ylang، champaca و peach، وال note de base هي sandalwood، plum وفيها شوية مسك. ال concentration تاعها 15% و inspired by Dior J'adore eau de parfum. انا j'ai jamais، ما عمري ما شريتها le parfum Dior J'adore، معناها نتاع ديور عمري ما شريتها، اما هذه ياسر بنينه ريحتها، اما نحسها فيها نتاع كل يوم، تاع صباح، تاع تعملوها و vraiment وتخرجوا، هذيك هي، فهمت؟ Très très bon. وديما تعرفوا على les parfums Dossier، c'est vraiment un très très bon rapport qualité-prix. Je pense que c'est à 29 ولا 39 dollars. En tout cas تلقاو ال lien تاعها لوطا، ونحط لكم زاده عندكم un code promo تستعملوه كي تاخذوا حاجة جايين من طرفي انا، معناها عندكم un code promo، كاين فما promotion على ال site تزيدوا عليها هذيك تزيد فيهم البرومو، فهمتوا؟ كي ما فماش هاكا ال code promo تاعي. En tout cas الريحة ياسر محليها، it's very fresh، c'est très frais. Next نحلوه مع بعضنا. تادا، نشوف عندي جاني mail، give me one second. Bon، هذيا c'est le floral honeysuckle. حبيت، voilà، حبيت ناخذ حاجات fruitées و floral خاطر vu que الصيف قريب يوفى، قلت علاش لي، خليني نكمل نجربها. هذه نجربوها هون. Très floral، ah oui، très très floral، ريحة تشموري بربي. خلينا نشوف. Alors ok، top note green leaves، orange و honeysuckle، middle notes jasmine، sambac، وتحسوا ريحه الياسمين، تحسوها ريحه الياسمين بالبي بالبي، orris، sandalwood وفانيلا هما les base notes. بالنسبة لل inspiration كانت Gucci Bloom. C'est vrai، شميتها انا على جفرة اختي وشمها ديما على سيرين، c'est vrai كلها Gucci Bloom. Incroyable la similarité اللي بيناتهم، معناه incroyable. Gucci Bloom وحاجه اسمها My Way، حتى My Way. En tout cas ياسر تقتل الريحه، انا j'ai adoré entre les deux. هذايا ياسر بنه، هذي je préfère هذي. هذيا en fait la différence اللي هذي نحسها نتاع نهار اكثر، نتاع day to day معناها، اما هذي تنجم تكون occasional على الاخر، ياسر بنين ريحتهم. En tout cas j'adore mes nouveautés، نستعملوهم تا بالصحة والعافيه. Voilà، donc تنخلي لكم les codes promo، نخلي لكم كل شيء، وانتم all you have to do is enjoy. Sinon انا قاعدة j'hésite، جاني le colis تاع. نتاع H&M، اما قاعدة جيت est-ce que نوريهولكم توا ولا نستنى بقية ال colis، خاطر هما يجوني على deux parties، ومن بعد نوريهولكم، نكتشفوا مع بعضنا ال colis نتاع Zara. شو بعضنا ال colis نتاع Zara. يلا OK، باش نبدا واضحة معاكم، راهو كلهم des pulls انا خديتهم باش نلبسهم على ليجينغ وعلى كيف كيف les jumpsuits اللي عندي. قلت لكم déjà jumpsuit الجمعة اللي فاتت، ونحس هذوما باش يكونوا transitional شوية ليا انا، بكون نلبس في برشا روب تبرد الدنيا شوية en tout cas. donc وليت خديت هذوما، حتى قلت بعد ال grossesse يقعدوا لي. اللي خديتهم الكل entre large و X large. خديت je pense quelques وحيد X large، حبيت على l'effet vraiment يبدا كبير. voilà، ان شاء الله زادا كيف كيف قاعدة نحضر في commande Shein نتاع automne، نتاع fall معناها. ان شاء الله تجي d'ici la semaine prochaine اللي بعد نوريها لكم كيف كيف. However الكلها باش تكون maternity dresses. الحق نتاع ربي عطى روحي un budget de $300 باش نشري، باش نعمل معناها هكا un petit garde-robe، مش un petit garde-robe نتاع شهر، شهر ونص، معناها روب باش يكونوا plus automne que été، خاطر l'été الحق نتاع ربي عديت commande في مارس، على commande كبيرة عديت في مارس، وعديت 4 ولا 5 روب. من بعدها عديت لي avril، mai، juin، juillet، août، avril، mai، juin، juillet، août، 5 شهور ومازال قاعدة نلبس فيها معناها، ومازلت تجي قدي، باش تجي قدي عام الجاي، خاطر ce sont des robes، c'est pas forcément maternité. عندي quelques 2 à 3 robes de maternité اللي كيف لبستهم وشخت فيهم في تونس. malheureusement هوني ما عادش وقتهم، vu que بالحق تبرد الدنيا في ساعة وكل شيء. خديت المراول هذوما اللي تكلفوا لي، باش نقول لكم المراول je pense في les alentours نتاع 160 170 دولار، باش نلبسهم على les jumpsuits اللي شريتهم. وقلت نزيد نعطي لروحي، vu que j'adore porter des شنو يقولوا لهم، des robes. et voilà، 175 دولار هذوم الكل اللي باش نوريهم لكم، 175 دولار. اما نحكيو على مريول، 2، 3، 4، 5، 6، 7 مريول معناها، فهمتوا؟ ce sont des t-shirts super basiques، يتلبسوا على ليغينغ، يتلبسوا على jumpsuit كيما قلت لكم، vraiment كالي passe-partout، فهمتوا؟ ومن بعد حتى عام الجاي يقعدوا لي كيف كيف، مهم خاطر c'est pas de maternité. لكن قلت في Shein انا عندي une commande نتاع فيها روب، برشا روب اللي انا نحب ديما نلبسهم، vu que j'aime bien sortir pour des petits cafés، كان عندي هكا une petite soirée ولا حاجة نلقى ما نلبس. voilà، نبداو. اول حاجة نبدا لكم بها هي، نعطيكم التصويره نتاعهم من هنا، وكالعادة كل شيء يبدا down below محطوط. هذه اول pull خديته، تحسوا oversize ال pull بالباهي، خديته en large. اي تراش كيفاه توا، au fur et à mesure نقيسهم لكم، خلينا نشوف، peut-être خاطر لازم نرجعهم. alors هذا الاولاني، نشوفو مع بعضنا كيفاش جاني. اي شفتوا هكا vraiment juste juste au niveau الكرش، اما محليه en même temps محليه. bon نتصور تكبر شوية الكرش ما يقعدليش برشا marge، شفتوا؟ اما محليه، نجم نلبسو من بعد، حتى كي كان من بعد ما عادش نجم، ما عادش يجي قدي وما عادش يجي، نحطو هوا، نحطو genre لهني ونلبسو فوق تحت ال jumpsuit نتاعي. Next، هذا je pense le même modèle، une autre couleur. نجربو. Oui، c'est le même modèle، une couleur différente. كيف كيف، شفتوا؟ انا الحق j'aime beaucoup، نحسهم ياسر simples حتى في الدار. معني هنا تو لابسه هذايا ليجينغ من امازون خديته نتاع حباله، نلبس هكا فوق وهذا محليه. نعرف اللي d'ici 2-3 semaines ما عادش باش يجيني هذا، حتى 2-3 semaines نحسو برشا، mais bon محليه. شفتو كيفاه؟ انا نحس في روحي ياسر ياسر مرتاحة فيه، معني نجم نلبس عليه juste basket ونخرج نقضي شوري. الحاجة الاخرى كيف كيف le même modèle، une couleur différente، هي هذيا. نشوف même modèle ولا اما je pense que le même modèle، non، c'est pas le même modèle. نقيسهولكم هذا، هذايا en gris. هاي tout de suite اذا نحسو c'est un peu plus habillé الحق، وهكا un peu plus structuré. شوفوا، اطول شوية من الاخرين، اما كيف كيف محلي. شفتوا؟ انا j'aime beaucoup، j'aime beaucoup. هكايا مرتاحين vraiment تاع كل يوم معناها، فهمتوا؟ et surtout راني انا principalement هذوما باش نلبسها مثلا مع jumpsuits في نص سبتمبر، اخر سبتمبر. خذيت وحيد اخرين باش نلبسهم توا مع jumpsuit، فهمتوا؟ خاطر تحبوا تاكلوا هذوما طويل شويه، خشين par rapport اللي باش نوريهم لكم توا. donc يتلبسوا مع jumpsuits هكا، تبدا الدنيا باردة شويه، فهمتوا؟ باش نوريهم لكم توا، je pense اخرهم جماعتين، 3 جماعات اخرين، لكن يقعدوا كيما قلت لكم العام الجاي. alors هذا يا جماعة c'est du XL، اما عرفتوهم انيهم تاع Zara، اكلي ب 15 دولار، تلقاهم في تونس 30 ل 40 الف، اللي vraiment très très léger. و خلينا نشوفو كيفاش يجيني بالطول. هذا XL انا، شفتوا كيفاه يجيك هكا؟ هذا ياسر خفيف par rapport الاخر، ياسر خفيف. وهذوما انا pour le moment je les préfère مع les jumpsuits اللي عندي ولا حتى ليغينغ. البارح مثلا لابسه ليغينغ، قديش حبيت يكون عندي مثلا هذا double XL. خلينا نشوفوا ال double XL كيفاش يجيني، خاطر ال XL جاني طيارة كايني. اما فهمتوا متى راهو بالحق هذا maximum يشد معايا جمعه جمعتين اخرين هكا. نشوفوا كيفاش يجيني ال XXL. خديت قدام من واحد double XL، deux double XL، وهذا XL. donc je vais hésiter est-ce que زعما، خاطر ما لقيتش XL je pense. باش نشوفوا مع بعض. je pense ال double XL باش يكون plus loose. شفتوه beaucoup plus loose هوني، وهذا يشدني par contre، يشدني بالبيه. شوفوا محليه تقدوشو طويل، شفتوه طويل بالباهي، وعن ظهره عندي marge نتاع marge باهي سيوي من هوني. انا الحق في ال grossesse نتاعي j'ai pas pris من la جناب، j'ai pas du tout pris من la جناب، الحمد لله يا ربي، tant mieux. j'ai juste pris le ventre، خاطر كيما فسرت لكم وقلت لكم اللي راني انا j'ai pas forcément pris beaucoup de kilos vu que j'étais déjà en overweight. Je fais vraiment très très attention à ce que je mange. والآخر كيف كيف اللي خدو double XL هو ce body نفسه لكحل اما في ال vert. قلت c'est vraiment pour une question de هكا changer، avoir quelque chose autre que blanc ou bleu ou les couleurs neutres. باش نقيسه لكم ال vert. ها هو ال vert يا جماعه، شفتوها؟ كيف كيف كيما ال noir بالضبط، c'est le même style وياسر محلي مبنو، شفتو؟ voilà، j'aime beaucoup الحق تاع ربي. الاخرين اللي خديته je pense كيما ال gris اللي قستهولكم، اما هو en blanc. كيف كيف question de avoir هكا un bon pull، معناها pull مزيان باهي. يقول القايل باش نلبسهم هنا عام الجاي هذوما quand même، خاطرهم très larges، je sais pas، sinon نولي نقص فيهم انا pour l'année prochaine، خاطر la qualité نتاع المريو اللي وريتهم لكم الاول est beaucoup très très bien par rapport هذوما. معناها باش نقصهم مع بعض ونشوفوها. هذا زادا j'aime beaucoup، j'aime beaucoup beaucoup الحق، ياسر محلي، كبير، يشدني، حاسبته باش يجي يقف معايا معناها عادي. هذا يشدني لاكتوبر، oui. كرشي هي اللي باش تكبر مش normal، هو باش يتجبد معاها je pense، خاطر je vais continuer à faire très attention à ce que je mange. الحق معناها للامانه، لحظة خلينا نقرب لكم شويه، للامانة بديلي هكا الجوع راهو، اما je contrôle. هو الحق راني je mange، اما la qualité، فهمتوا؟ ما نخزرش معناها ما نحرمش روحي من الماكله، اما هاكا نشوف حاجة تبدا غله ولا quoi، تبدا حاجة فيها غله، فهمت؟ viens voir، نوريوها. en tout cas je pense هادوما باش يشدوني بالباهي بالباهي انا المراول، وباش يقفوا معايا ان شاء الله. توا كيما قلت لكم باش نمشي نركش على اني نعدي ال commande نتاع Shein. T'as vu les pulls que j'ai pris؟ Ben. Voilà. J'ai pris ça en T-shirt. T-shirt, ouais. C'est bon, non؟ Ouais. Même si je suis enceinte, ça change un peu des robes. Je mets tout le temps des robes. Je me suis dit, ça va beaucoup m'aider. Yeah. J'ai pas forcément pris beaucoup de noms. حسيت، اسمع، نشد المسيو ونقعد نقول j'ai pas trop grossi، j'ai pas trop pris du poids. Je Je fais un focus incroyable على ال poids نتاعي خاطر c'est avéré، انا وحدي هذايا c'est avéré وحدي اللي انا j'ai quand même une mauvaise relation avec la bouffe. J'essaye de travailler sur ça en ce moment, en toute transparence. باش ننقص، معناها باش نحسن من ال qualité، فهمتوا؟ Donc j'ai trop bougé pendant ma grossesse، الحمد لله، et du coup خليني ما نسمنش برشا، فهمتوا؟ زدت je pense 6 6 7 كيلو، 6 7 كيلو زدت ملي بديت ال grossesse. الحمد لله، ça va، باهي ياسر، septième mois و 6 7 كيلو، très reconnaissante honnêtement. نمشي نلبس مريولي الاخر ونجيكم. هذايا يا جماعه خديته من ستراموت كي خدمت معاهم. في وقتي خدمت معاهم، هنا نسيت، en tout cas خدمت معاهم، خديته من عندهم. وما خليهم على بر، ننسى المرايه ونحطهم مع الدبش الداخل، مش خليهم على برا باش نتفكر اللي هما عندي ونتفكر نلبسهم. Voilà, c'est très bien. Hop, bon، قعدوا لي حاجات نتاع H&M، je préfère نخلي كي تجي ال commande بصراحه. Voilà، هذوما poubelle، OK، نخليو هذوما باش لبستوت ودخلتو هذا من H&M كي يجيو باش H&M. Normalement j'étais censée le recevoir اليوم، ها وقتك ما جاو وحيد وحيد لي، معناها جات ال commande الصغيره صراحه 500 هكاكا جاونا فسفس. توا نمشي نكمل ال commande تاعي نتاع Shein باش كنعديها نوريها لكم في ال vlog الجاي. باش نعملو transition لل pieces، الحق خاطر وقيت حنا توا في كندا قريب نبداو فيلمي. يلا bonjour، صباحو. شكرا الحالة اللي فيا، انا باش ننزل بسكلة البعزاوي مع اني ما عنديش الحق هنا توا فيه، على الاقل نستعملها هو. اما قبل هذاك الكل عندي shooting. نسيت بكم اللي je viens de me rendre compte لان نسيت الشركة، اما I really don't care. Rendu là لازمني نمشي نلوج على روبة بيضة اللي ما تبداش forcément عريانة في اليدين و un chapeau. عرفتوهم انيهم les chapeaux دوكم، je pense Simons. En tout cas انا توا direction centre-ville، فما اريديا وفما Zara وفما سايمونز، هذوما الثلاثه اللي باش نشوفهم. On the hunt, donc ماشيين un champ de tournesol pour faire des photos, why not un reel, voilà. Donc c'est ça. هو انا الحق j'ai hâte، اما en même temps tellement وخرت فيه خاطر حسيت روحي كلي مش I'm not ready، اما I have absolutely no inspiration، فهمتوها الفازة؟ En tout cas voilà, donc je disais مشكلتي ما عنديش inspiration ومانيش قاعده نخدم على انستغرام. To be completely honest، مانيش قاعده نخدم على ال compte نتاعي. انا مانيش مش malheureusement pour moi، الله اللي حواجني لحتى حد، مانيش من النوع اللي نخرج مع d'autres influenceuses ويتاكيوني ونتاكيو بعضنا باش نجمو نكبرو كونتواتنا. انا نكبر كونتويا وحدي بذراعي، معناها يلزم خدمه، لازم خدمه وبرشا صبر. Donc الحق ومانيش حاطه على روحي حتى pression. To be completely honest معاكم، zéro pression، خاطر de un حبله، de deux وقت اللي خدمت على compte ي الحمد لله يا ربي كبرت وخدمت بيه وخدمت وكل شيء. طب it's a time for YouTube, it's a time for another thing. Encore une fois مانيش عامله روحي حتى pression معناها على الخدمه، نخدم I'm going with the flow. وقت اللي نحس عندي énergie هاكا نخدم ونهبط وكل شيء، وقت اللي ما عنديش it's okay زاده، بالحق it's okay، فهمتوا؟ الحمد لله، الحمد لله على كل شيء. كي جاتني شو اسمها هي يسرا صاحبت فيفي، هي elle m'a proposé، قلت why not، علاش ليه، خلينا نعملها و ça va me faire du contenu, ça va me faire هكا sortir شويه من الدار ونعمل حاجه autre كي نمشي لل restaurant ولا brunch مع البنات. الحاجه الوحيده كما قلت لكم وقت اللي عيني حاجتي بيكي وجهي، حاجتي هكا باش نلقى شويه روب نتاعي نلبسها باش نمشي نتصور بيها وحدي بربي مش ما لقيتش. Surtout انا par rapport ال inspiration pictures معناها اللي انا حاجتي بهم. Bon, les accessoires عندي، معناها الصبا الشليكه plutôt وال sac موجودين، و sac البولين باش نصور بيه، يلزم sac style قفة، وانا ما نحبش هكا كلهم بهم، donc خديت sac البولين و les Hermès نتاعي les Oran. توا لازمني نلقى روبة flowy بيضة، نحبها تبدا هكا معناها نص والا tombante، ما نحبهاش تبدا bretelles، خاطر انا اللي عندي bretelles، نحبها تبدا tombante، ماذا بيا طويلة شوية هكا flowy من اللوطه، خاطر اللي عندي انا ماهيش flowy، اللي عندي انا قصيرة والطويله اللي عندي bretelles rose، ماهيش blanc زاده. En tout cas ان شاء الله نلقى، ان شاء الله يا ربي نلقى، خاطر هكا عندي a vision، I have a vision that I want to create. Voilà. Bref يا جماعة، نشربوا الماء. Do not forget to hydrate yourself. هاكم توا تعدى بحذايا، ملا جو ليلي، ملا جو بالضبط. ماخذة راحتي خاطر انا ماخذة راحتي. Bon، توا انا تروح shopping صغرون في centre-ville، عندي من نص النهار غربة حتى هي الماضي ساعة باش نلقى اللبسة، خاطر ال Champ du Tournesol موجود في لافال. يلا sur ce، à toute. Hello، تشكنوا معايا؟ قولهم bonjour، bonjour يا زيزو، bonjour. باش يحجم هو، هزيتو اليوم باش يحجم، خاطر il était vraiment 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 du زيزو بالحق مسكين، وصلت بيه ساي نتاعك، يلزمو بالحق يلزم يمشي يحجم، خاطر حسيتو تقلق اصلا la dernière semaine. زيزو مش زيزو، معناها ال comportement نتاعو complètement changé، complètement changé، وهكا حسيتو متقلق. En tout cas donc هكا نحسو مرتاح، نحسو يشوف، نحسو يرى، نحسو معناها مش مغموم عليه، فهمتو؟ Bref، en tout cas تو باش يولي زيزو كل chaque 8 semaines هكاكا، 8 semaines، 7 semaines يمشي يعمل باش ما يطلعلوش برشا شعر نقعدو نحلو فيهم بعض. Bref، كها تو مروحة للدار. اليوم خدمت وبالحق تعبت، انا تعرفوني بالكم arrêt de travail وكل شيء، اما حبيتش تكثر عليا الخدمة وحبيت ديما نبدا à jour. كان اليوم خدمت شويه، ظهري وجعني على الاخر من قعدة الكرسي، كيما حكيت لكم je dors très très mal le soir. الحمد لله، قالوا الكل يقعد حديث، ماذا كيفاش ينساو يجيبوا الثاني. المهم هو لاباس. كها بصراحة باش نوريكم، جاتني la première commande نتاعي نتاع Shein باش نوريها لكم، جاتني la première commande نتاع Shein باش نوريها لكم. كها نحب نوريهم لكم. واليوم day 6 في الشعر، donc اليوم يلزمني ندوش شعري. اخر مرة دوشته بالاربعه، donc تو ندوشو بالثلاثه، خليته ال maximum possible الجمعة هي خاطر كي قصيته، donc نحبو يتغذى من زيتو. ديما هكاك انا chaque 5 6 jours نغسل شعري، ما نستعملش ال shampoing sec الجمله، نحبوش، نحسو يضر لي شعرتي، يشهبها، يشيحها، يخشرفها ولا كيفاه، j'aime pas du tout، mais du tout du tout du tout. كهو هذاك هو. Donc نروح لم الدار، خاطر المسيو غدوة قصد ربي مشي نيويورك، donc نلم الدار، نيمها، نحضرها ليا انا، راهو نحضر حتى حد اخر، ليا انا. وزيت نهار الخميس ماشية باش تمشي ال pension، باش تمشي تقعد مع كلي pendant 2 3 jours، معناها كل اوتيل تاع كيما لوتيل من هزت لوزيزو في تونس، 2 3 jours، question باش ما تقلقش، خاطر انا مش ندور بها كيما راجلي، باش نخرجها autant كيما راجلي. زيزو ماهوش زيزو، نحسو معناها plus كلب دار، يخرج درجين ربع ساعة يتعب ويحب يروح، فهمتوا؟ مش كيما نوازي جمله، elle a vraiment besoin de dépenser. Donc وقتها انا باش نلم الدار الوطنية ونحي لها غبرتها ونمسحها وكل شيء. C'est l'occasion ou jamais من الاخر معناها. Donc قلت اليوم نكنس ونمسح الغبرة الفوق ونمسحها، نحاول نمسح الدار توا ولا ça va être غدوه الصباح، و كوني نعمل حاجتي باش ما نتعبش روحي، bien évidemment نحك التواليت، وغدوة نمسح الدار، وهكا بعد غدوة نمشي نمسح الغبرة الوطنية ونمسح الدار باش نقعد في دار نظيفة pendant le week-end. نهار الخميس عندي ال vaccin تاع ال coqueluche، خوفتني شوية خاطر قالوا تنجم التعب، surtout que انا تعبة معناها. نحكي، جاني message دخلني بعضي. اي voilà، قلت لكم باش نعمل vaccin تاع ال coqueluche. هو يتعمل entre 26 et 32 semaines. انا نهار الجمعة نعمل 30 semaines. بسم الله على ولدي. يقعدوا لي بالضبط 10 جمعات ونكمل normalement. ان شاء الله يا ربي بيجيني وليدي على خير ونحمله ونعنقه. يا ربي يرزقني شوفته ويرزقني تربيته، يا ربي يجعل من جيبي ربي. قولوا امين معاي، فهمتوا؟ حاسيلو donc نهار الخميس لكم عندي vaccin coqueluche. غدوه عندي rendez-vous طبيبه باش نشوف كل شيء لاباس ولا، surtout par rapport اخر مره. ماذا بيا يكبسوا رواحهم معايا خاطر عندي برشا دوخه و je sais que c'est le fer ومش قادرة ناخذ فيه vu que اخر مرة هو ولا عندي les contractions، c'était une des causes معناها، فهمتوا؟ ماذا بيا نريقل جوي. حاسيلو الحمد لله وكها. ماذا بيا يريقلوا لي اموري وما حينيش باش نرجع نقعد نعمل arrêt de travail، خاطر حاسه باش تزيدني arrêt de travail وانا ما عينيش في arrêt de travail. نحب نرجع يسيكا، مازال بكري على arrêt. تو باش نعملو 30 semaines، معناها مازالونا شهرين بالضحك واللعب، الضحك واللعب. والله الحق راهو بالضحك واللعب مازالونا شهرين البنات، bon اكثر شوية من شهرين. ما نحبش نحكي date exacte انا راني باش ما يجينيش حد ويقول لي ولدت مازلت مازلت ولدت وقتي وقتي. وسو انت واحد قاعد يستنى باش يولد، يستنى في ربي واحد ربي يستنى باش يخلص له وحله. الو ولدت اليوم وقتي يا رايح لتوا واه شنو هذا؟ خاطر في تونس احنا en fait عندنا انت tu prends la décision، معناها à partir de 37 semaines تنجم tu prends la décision انك تقول تو باش نولد. احنا راهو مش هكاكا جمله. انا صحابي مش وصلوا حتى ل 42 semaines، 42 جمعه، معناها التاسع كملوه وزادوا معاه شوية من العاشر، فهمتوا؟ tant que le bébé est bien، انت صحتك ça va، ما يخرجوهش وما ينجيوسيوكش الا ما تدخل جيك الحس، معناها يشدك الحس. donc ونعرفوها البكرة تكركر معناها كل حكيت لكم الكل. donc انا اعفيوني منهم الاسئلة هذوما، وماني اختكم بالحق. كنت تحبوني اعفيوني شرفي وقته، ادعيوا لي ربي يخلص وحدي بالسهل بالسهل، ان شاء الله ربي يعطيني وقفه سهله، طلقه سهله، c'est le plus important. شقال زيزو؟ تنا في خوك انت باش يجيك، تنا في خوك باش يجيك. راهو هذا راهو ماهوش به مع الصغار حتى طرف. الزيزو noisette كريمه، شنو كريمة كريمه؟ الزيزو الجملة الجملة يكره الصغار من هبط ودبت. خاطرو احنا صغار، je sais pas حكيتها لكم ولا لا، خاطرو احنا صغار ضربوه ولاد مكوسين et depuis يخاف. تها مع جود مثلا ولد سيرين نشوفو، المهم ما يدورش به جود، فهمتوا؟ درب يعرف لهم يلزموش، يعني ما عندوش اصلا سنين باش يعض راهو زيزو réellement، في بالكم ولا لا؟ عنده سنين اصلا باش يعض زيزو، اما ça traumatise le bébé معناها من الاخر. en tout cas bref، j'ai pas de souci هنا الحق. زيزو tant que خاطين وبعدين وما يكلم حد وما يدور بحد. اش قال زيزو؟ ايا زيزو خزر لي. Bref، خلينا نوصل على خير. Rebonjour. Chose promise, chose due. شوفوا شنو عندنا. انا to be completely honest مش عارفه من باش نبدا، اما I know اللي يلزمني نبدا. Je pense un certain moment في انستغرام قلت لكم اللي احنا ال période الجاي باش تكون كلها لبسه، focus لبسه، وانا باش نوريكم bien évidemment خاطر j'ai pas vraiment d'autre choix. اللبسه هذه فيها حاجات for non pregnant وفيها حاجات for pregnant، surtout le haul Shein معناها. اما juste je voulais هكا vous donner des idées نتاع cute outfits، فهمتوا؟ Par contre ان شاء الله عندنا d'autres hauls prochainement، pas forcément روب و pas forcément حاجة نتاع pregnancy معناها، فهمتوا؟ نبداو نتوكلوا. ايا سيدي، تبعني نبني والدنيا زينة، الدنيا زينة. We are good. أول حاجة باش نبدا بيها هي اللي جاني PR واللي ما فهمتوش. I did not know باش يجيني PR هذا. This products اللي بالحق لتونس ما عرفت شنو هم، كنت نحلهم معاكم نتجههم معاكم. جوني من امريكا. Okay. بس ال PR كي بعثولي يشاوروني قبل، معناها فما حاجات زايدة يجيوني to be completely honest. Alors, function of beauty pro the oil. Ah, ce sont des cuirs cheveux gras concentrés, hydratation et cheveux concentrés. Okay, hair stuff. Function of Beauty Pro. بعثولي هاكا، شوفوا شنو هذوما. C'est des shots. Voilà. Je pense pas je vais essayer. الحق تعرف ما نكتبش عليك. Hair stuff I rarely accept بالحق، à moins que c'est des accessoires ولا حاجة هكاكا. شفتوا des shots هكا، جربوهم في شعوراتكم، aucune idée كيفاش تعملوهم. Hair products نحاول نبعد le maximum possible على حاجات ما نعرفهمش، tout simplement خاطرني عامله le soin لنا. هذا recovery shampoo وهذا conditioner. Bon، ماشي باش نستعمل خاطر very very picky with my hair products. Oups، ما عادش عندنا charge، مازلنا كي بدينا يا غيري، مازلنا كي بدينا. نبدلها يا سيدي، ندخلوا في الرسمي تا وريكم شنو شريت من Shein، مش من Shein الساعه، من H&M. H&M عديت deux commandes، نوريكم ال commande الاولانية وان شاء الله المرة الجاية نوريكم ال commande الثانيه. نبداو بحاجات نتاع البسكوت. قلت لكم اخر مرة البسكوت ناقصو كان des pyjamas، donc وليت خذيت له les pyjamas من عند، خذيت له هذوما كلهم من New Born. بالنسبة لل معناها 03 و 36، ان شاء الله في الجاي هذيك كل شيء باش تلقاوه down below، كل شيء باش نحطوه لكم. قالوا c'est très très important انك تشريو له des pyjamas خاطر من الاول باش يعدي حياته في هذوما. Donc خذيت له هذيا cute، كلهم coton، 100% coton organique، هذيك اللي تبيعو généralement هي زاده راهي اشياء. Donc خذيت له هذا 0 à 3 mois، هادو يجيو في lot راهو ما يجيوش وحدهم، وهذا مع بعضهم، هذايا un lot مع بعضهم newborn، فيه fox، الحيوانات fox. En tout cas الاولاد الكلهم حوايجهم بالحيوانات والبنات حوايجهم بالورد، قسمة على ربي. ولا انا j'aurais préféré من غير حتى motif، ما نكذبش عليكم. والثانية وما فماش حيوانات، فما splash هكا كيف كيف newborn. خذيت، ما كثرتش من الحوايج ال newborn زعما ما نكذبش عليكم، خاطر le bébé يكبر فيسع فيسع و zip، je préfère vraiment de loin انه يكون zip. حتى هذاك zip خذيته، خاطر اسهل قالك surtout في الليل. هذوما des pyjamas، donc je préfère ديما حاجات ساهلين. انا مش مصدقه اللي هي نجم يخرج في الكبر هذا. Pour le moment كيفاش راقد هو زعما هكا، je sais pas، c'est cute. Donc خديت حاجات هذوكم للبستوت، وطبعا لكم خديت لي انا من Shein كيف كيف. خديت حاجات plus ou moins نتاع حباله، ما نكذبش عليكم، non حاجة برك هذه نتاع حباله، الاخر مازالوا ما جاش تاع حباله، خاطر tout simplement كرهت لبسه، مش كرهت، en fait قلقت من لبسه les robes وحبيت نلبس هكا شوية سراول وشوية des leggings. شريت les leggings وريتهم لكم المرة اللي فاتت، وليت شريت معاهم مرة هذه، هذيا كبيره، ايلا كبيرة بالكدا بالكدا، اما باش تشدني حتى لمن بعد. هذا تتربط هكايا وتولي cute شوية و juste elle va marquer ال belly. معناها لكم التصويره نتاعها لهني، هذيك هي l'idée وراها، وقلت نعاون بها نلبسها على ليجينغ. نحاول نصور لكم ال shot لهني، نلبسها على ليجينغ، نلبسها على سروال جين. شريت سروال جين تاع femme enceinte، pour ne pas vous mentir مازال ما جانيش هذاك، vraiment à essayer و à voir est-ce que انا باش نلبسهم ولا مانيش باش نلبسهم، فهمتوا؟ خاطر انا bon من انا معناها مانيش باش ندخل برشا، مش باش نغرق في الشتي، مش باش نمشي لل moins 20 وال moins ما نعرفش قديه، pas du tout. اول الشتي انا peut-être باش الثلج مرة ولا مرتين قبل ما نولد ان شاء الله، اما اكتوبر est-ce que زعما باش نلبس ولا مانيش باش نلبس؟ Donc I wanted choices، I wanted، ما حبيتش ما يجي عندي حتى choice، فهمتوا؟ Donc voilà، هذيك خذيتو comme chemise باش نرتح بها. وخديت حاجتين اخرين جاوني البارح نوريهم لكم. هذوما راهو اشياء كانت عامله 20% وقت اللي انا شريتهم، حاجات في ال gris هذوم جاو نتاع fall winter، هي فما في ال fall وفما في ال winter. ال fall هي خديتها باش نوريه لكم ال cardigan، وال winter خديت برشا مريول. Bon، مش باش تشوفوهم برشا الحق في ال vlog هذا، تشوفوا juste المريول الوحيد اللي خديته winter شوية هكايا، باش كيما قلت لكم كيف كيف في الشتاء. سبحان الله، نعرف روحي مانيش باش ننقص tout de suite معناها. I love wearing oversized t-shirts مع هكا des leggings من اللوطه اللي خديتهم مرة فاتت، كيف كيف وريتهم لكم، donc قلت نعاون بهم. اول حاجة هي نحلو هذايا، c'est le cardigan. هذايا الكارديغان باش نلبسو كيما وريتكم مرة فاتت وقت تفكروا الروبه ال orangée، ça sera sur ce style. انا توا لابسه روبه بيج، هو كان جي هذا بيج، ما عندي واحد بيج انا باش نوريه لكم، لا مش باش نفتح عليكم، اما كان جي هذا بيج تجي ياسر حلوه. اما حاب نوريكم juste le style اللي ناوية نلبسو عليه معناها. شفتوا؟ نحبها تكون الروبه plus ou moins midi طويله، نوريه لكم لحظه. تكون الروبه plus ou moins midi طويلة وتجي هذه فوقها باش ما نحسش روحي عندي برشا تضاريس. شفتوا محليها الكارديغان البنات؟ ياسر محليها وياسر حنينه وياسر flowy. هذيا من الشيام خذيتها، كيف كيف تلقاوها لوطه، حطيتها لكم. Bonjour toi، bonjour. حطيتها لكم، قلت لكم اللوطه نلبسها على كل شيء، حتى legging و top نجم نلبسها عليها، حتى كيما هكا معناها طويله، ناخذ كعبه اخرى في ال noir نجم نكمل بها الحبيله نتاعي، فهمتوا؟ juste collant ومعاها يا شليكه يا سبادري يا صباط، وكثر يا سبادري قالوا لي البنات في الاخر. اما juste pour vous montrer قداش حنينه، و post-partum من بعد كيف كيف تقعد نلبسها على les robes، تقعد نلبسها ديما معناها ما and the quality is really there، la qualité est vraiment top. Bon، انا راني من الاول حبيت ناخو هذه، oups، غنحيها، حبيت ناخو هكا، حبيت ناخو بيج، عندهم كعبه بيج تقتل زاده. لحظة برك، نجمش، we can do both. عندهم كعبه بيج تقتل، اما vu que déjà عديت البيج في شين، قلت نشوف نتاع شين كيفاش باش تجيني، sinon نمشي نشريها، نعدي فيها commande ال beige الاخرى اللي كيما هكا. الاخر اللي عديته، جينا نتعبوا تعب، هو c'est un chandail، c'est un pull. Alors كيف ال pull هذا؟ OK، خديتو XL، شفتوها؟ هذا نقيسو كيف كيف، هذا نقيسو لكم tout de suite، قيسكم فوق الروبه، c'est pas grave، ما بيناتناش. قلت على ليجينغ نحب يكون oversize خاطر شتي معني الحال شتي، فهمتوا؟ كي نلبس ليجينغ وحاجه هكا من فوق نحس روحي put together، ما نكذبش عليكم، نحس روحي جوي باهي. Bon، مخنوقه شوية هوني في بالي انا هذيا، bon c'est pas grave، نوريكم، خلينا نشوف كيفاش جاني. اما bien évidemment تخيلوه مع ليجينغ، ما تخيلوش مع الحاجه، معرفش كيش نحبش نقول كمل كيش طلعت، اما بالحق تخيلوه مع ليجينغ هذا. Voilà، لبستوه لكم بالمقلوب. Bon، هذا ما نتصورش روحي باش نلبسو انا حبلة، خاطر هيعمل لي double chin، وانا déjà بديت لي double chin يهبط. اما شفتوا le style حنين كيف كيف، it's not cheap، ياسر محليه على ليجينغ يجي يقتل هكا، جاني كيما نعرفش شكون، اما تصوروه على ليجينغ يجي ياسر بزيان وياسر محليه. Du coup هذا باش نخليه نعدي به كيف كيف الشتاء، bien sûr sachant que انا déjà عندي راهو من عمي، اما قلت حاجات كيما اللي خذيتهم باش تشوفوهم ان شاء الله prochainement، نحسهم ما يموتوش، to be completely honest معاكم، ما يموتوش، يقعدوا لي عام، حتى XL، حتى ان شاء الله حتى double XL. I love the oversized feeling، انا ديما I love it، et surtout في الشتاء، et surtout في شتاء كندا معناها، et surtout في شتاء كندا. Voilà، donc هذوكم الحاجات اللي خذيتهم من H&M. تو باش نتعداو الزاغا. قبل ما نتعدى لزاغا خليني نلم، قلت زاغا شبيني، parlons de زاغا، قداش مخيب حوايجهم ولي بالرسمي. Parlons de زاغا، قداش مخيب حوايجهم نتاع علاش؟ Why؟ مشيت عملت دوره، راني في ال site عملت دوره partout، à part المريول اللي شريتهم من عندهم. Bon، وشريت الروبه البيضة، نحط لكم التصويره نتاعها اللي صورت بها ال reel الجمعة اللي فاتت. ما لقيت حتى شيء يعجب معناها، وطلعوا راهم كل الناس الكل خرجت حوايج الشتاء، الناس الكل خرجت حوايج الشتاء. J'ai pas forcément trop aimé دبش زاغا، non، حتى ال robe très laid. En tout cas انا ال robe راني هاكم باش تشوفوا. تو pour tout ce qui est grossesse شريت من شين، très très bien، je suis très satisfaite بالشيء اللي شريته من غادي. Par contre زاد شاريه كيف كيف من اويشو، تو au fur et à mesure نوريكم، خاطر نحس في روحي عندي دبش الخريف، معني عندي باش نعدي الخريف. والحوايج اللي شريتهم ماهمش، معناها اللي خديتهم من Oysho مش هكا اللي يتلبسوا حبيله ومن بعد نطيش، pas du tout، يقعد ديما يتلبسوا. فما وحدات كبار شويه، من بعد نقص فيهم. معناها لحظة بركه، قلت لكم فما حاجات نتاع هكا من بعد لازم نقص فيهم، اما sinon عندي، voilà عندي. bon، توا ننتقلوا، قلت لكم، ل Shein. تشوفوا خيت برشا robes نتاع حبيله في Shein، خاطر عارفه اللي انا احنا مازلت جمعتين، الجمعة الجاية فما برشا سخانه في، ديما تجينا هيك جمعه في سبتمبر برشا سخانه ومن بعد بلق تهبط comme pas possible، معناها فهمتوا. et du coup انا j'ai anticipé وعديت ال commande نتاع ال fall outfit من Shein. okay، alors there is absolutely no order، اما باش نبدا معاكم. اول حاجة شريتها هي شو اسمهم هيك، clasp، هذوما ال clasp نتاع حباله. في بالي هما كاينين صغار، حاسه هذوما شريتهم باش ننفس فيهم، معناها surtout كي نبدا في السبيطار. bien sûr كل شيء باش تلقاوه هنا. حسيتهم صغار شويه، ما هما one size، معناها j'avais pas trop le choix. توا فما cadeau جايكم très bientôt، نعملو scoop في نوفمبر ان شاء الله. انا باش نعمل لكم، فاكر وقت عملت لكم les tote bags مع tous les partenaires، توا chaque partenaire باش تلقاو عنده un cadeau من عندي انا. فما un des partenaires باش تلقاو عنده cadeau هذا، شفتوه، نموت نجمو تعرفوا شكون. donc خديت لكم هذوما، مش الكلهم je pense جاوني. مش باش نقول قديه، مش باش نقول وقتيه، مش باش نقول كيفاه، اما ça va être offert مني انا لكم انتوما، وتو نقول لكم au bon moment ان شاء الله. bon، خلينا نبدا. اي، عندنا زاد خديت underwears تاع حبيله، they are huge. okay، wow، كبار شويه، اما كيف كيف نتاع حبيله. خديتهم coton، 100% coton normalement، non ولا لهم coton. باش نجربهم تنقول لكم. اما يعاونوني، خاطر بالحق ما لقيتش حاجة على كيفي، ما لقيتش. Je galère avec les underwears pour le moment. ماهمش طياره، they are not sexy، they are not حتى شيء، اما they can do، if they can do the trick، tant mieux pour moi. voilà، توا نبداو نكملوا. ما انا في نفس زلنا في ال underwears، خديت كيف كيف ثلاثة nursing bras. كيفاش نستعملهم ما نعرفش توا، en tout cas حسيتهم صغار، حسيتهم صغار، je sais pas. سيرين، نخدم على نفسي انا تا. أه؟ نخدم. أه؟ نخدم. نعمل. يا ربي صبرني عليها، يا رب نمشي هالنهار. معناها تخدم. اي، تو خلينا نكمل مع سيرين ونرجع لكم. اي، désolée قصت علي، plutôt سيرين قصت علينا. donc قلت لكم خديت هذوما les soutiens d'allaitement، اما je pense باش نزيد ناخذ زوز اخرين العاديين XL، خاطر هذوما large وحس فيهم برجوليه، نحس فيهم صغار، معناها في ال niveau في ال poitrine. donc voilà، عندنا هذوما. يلا next، نبداو بالروب. يلا، الروبه الاولانية باش نحطها لكم كالعادة تشوفوها هوني، وانا اذا كان لقيت الوقت نصورها لكم ونعمل لكم le montage ونوريه لكم ملبوسه عليا انا. ياسر مزيانه هذه هي، non، هذه en fait simple، donc راهي خشينه بالباهي، donc c'est automne hiver، معناها انا هذه نزيد نلبسها في الشتاء. في بالكم هي فما كرش ساخته، ما نجم نعملها ب ceinture وتتلبس شتاء زاده، حتى وانا مانيش حبلة معناها، فهمتوا. خديتها en large، يا ربي X large، خديتهم الكل X large، c'est pas grave. سيرين قالت لي خذ كل شيء large، mais انا خديتهم الكل X large، نشوفوا كيفاش باش تجيني. وحاجه روح اللي خديتهم الكل في ال sens هذا، c'est très simple، معناها نجم نلبسهم avec des bottines، كيما نلبسهم avec des petites، كيفاه نقولوها هي، loafers، معناها هذوكم كيما البرادا نتاعي، والا خديت وحده من H&M نوريهم لكم في الغوج، ياسر مزيانين. donc يجيو مع الزوز، فهمتوا. j'ai très très hâte باش نقيسها. bon، ظاهره كبيرة شوية من فوق، certes ظاهره كبيرة بالباهي من فوق، oui، اما توصلني، معناها c'est très bien. okay، هذيا الاولانيه. بدا تشوفوا الالوان، الالوان الكلهم gris. وبيج، الكل gris. وتوا تشوف في ثلاثة gris، هما كيف كيف je pense. خذيت زوز منها، non ذي type اما نفس القماش، je suis pas normale. عندي صاحبتي enceinte، قلت لها ما تشري حتى شيء خاطر انت كرشك تطلع à partir من نوفمبر ديسمبر، نعطيهم لك كمل بهم. اما هذيا c'est un autre type en fait. شفتوها كيفاش les détails هوني، نحطوها لكم هوني معموله. عجبتني على الاخر، خذيتها. يا ربي يقول خذيتها ايه، non مش موجوده. لحظه برك. XL، والله العظيم XL. Non, c'est trop grand XL. برجولية رايحة حسب مرات، اما كنت تحط معاها une ceinture تجيك حلوة. اما خذيتها XL، نشوفوها كيفاش باش تجيني. Voilà, vraiment à voir كيفاش. فما حاجة خدتهم L نتصور، j'espère. فما حاجة خدتهم هذوما، الهيدي والثانية vraiment راهو كيف كيف، la même couleur, le même tissu. هذيا par contre plus sport، خذيتها XL اما plus sport و oversize هكا. حبيت عليها انا. واو، شفتو؟ Non, c'est grand, oh, c'est gigantesque. اما تتشد هكا، donc انا على امل انها تتشد لي. ليه تلبس مع basket par contre، حطيتكم لهنا، تلبس مع basket تجي ياسر مزيانه je pense, I hope so. خاطر بصراحه خساره وكحو كرني. سمعت كلام سيرين صاحبتي، قالت لي ريحان فك عليك، فك عليك من XL. لا لا، نحب oversize وديما نحس اللي Shein runs small. Bon، توا نقول ليه توا، خاطر توا مازلت نلبس في ال ML. انا توا من الاخر نلبس ML. نقول من بعد، ديما نخمم في من بعد كيفاش باش تكون اللبسه من بعد. Voilà. باهي، شنو اخر؟ هذوما كيف كيف des soutiens d'allaitement، خديتهم en large زاده normalement. سمو على غالبا y avait que large, to be completely honest. اما صغار صغار هذو ويتحلوا من هوني pour allaiter. شفتوا هكا؟ Et tu allaites هكا. خديت أربعة. Bon، هو حتى معناها إن شاء الله يتفشوا. معناها خديت أربعة، oui، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة. هاكم les couleurs، حاجات عاديين normal. انا توا نلبس في ال large الحق حتى في صدري، اما بعد je sais pas, on ne sait, on peut pas savoir, on peut pas savoir. Bref, next. هذيا bon، هذيا حتى كانها X large, c'est pas grave، على خاطر انت تتحكم في الربتين نتاعها هوني. انا tant que انا نتحكم في الحزام ما يقلقنيش X large من هوني. Au pire من بعد نمشي نقص فيهم عند، نمشي الخياطه تنقص لي فيهم، فهمتوا؟ هيا طويله، نحطها لكم تصويرتها لهني ان شاء الله نقيسها. حاجه بركه اللي مخوفتني في هذه هي الثربيله اللوطانيه، تنجم تزيد تعطي volume، وانا déjà عندي ال volume au niveau كرشي، donc on verra. اما حاجه simple نعد vraiment راني نتاع معناها نتاع كل يوم. الحوايج هذا من البنات، il faut savoir اللي هما راه vraiment نتاع كل يوم باش نعدي بهم اكتوبر نوفمبر. OK، خذيت ليجينغ نتاع sport. امينه مش في بالي combinaison، طلعت pas du tout. L خذيتها، خذيت كل شيء X، جيت في يدي خذيت L. حطيتكم تصويرتها لهنا. Donc هذايا le haut نتاعها وهذا le bas. انا ما عرفتش est-ce que pour femme enceinte والا لا. Oui, je pense, oui, pour femme enceinte. غنشوفها بربي pour femme enceinte والا لا، pour être sûre, pour ne pas dire n'importe quoi. Oui, pour femme enceinte و c'est deux pièces. خاطرني ما نشوفش. شفتوها هيك؟ قالت لي هي les deux pièces. شفتوا؟ على غالب انا ما نشوفش. Bon، هذوما يتلبسوا على les cardigans مثلا مع البيج، مع الكارديغان يا البيج يا باش نوريهولكم كان جاني توا، يا le gris زاد يجي ياسر محلاه معاهم في ساقيا سبيدري، je pense يجي ياسر حلو. خديت زادا كيف كيف كلاسيك، نوريهولكم، هاهما كيف كيف one size للشتاء. وعندي برشا، عندي برشا برشا كلاسيك. انا مغرومه من حاجه اسمها كلاسيك ونحس اللي I never have enough classic. روبا كيف كيف، oui، روبا هذه زاده X large, bien évidemment. تصوروا كنت باش ناخذ double XL، في مخي اللي انا نلبس double XL. واو، كيف كيف هوني، اما عندها. L'avantage هذا نتاع ال ceinture ياسر محليها، كريم على شوية rosé، la couleur simple، ما فيها حتى شيء. كيما قلت لكم، le but c'était اني نلبس le plus possible، يبدا عندي اكثر روب معناها، وهوكا يبديو couleur نتاع شتاء، معناها نتاع. اما هذه elle est très belle la robe، اما كبيرة كبيرة بالبهي بالبهي. Bon، انا المارج انا marge de manœuvre، سامحوني لحظه. OK، ناقصه شوية ال commande نتاعنا je pense. هذه لحظة برك، خليني نتاكد باش نستناو كمالتها، peut-être نكملها لكم في ال vlog اللي باش يجي ان شاء الله. اما اعطيني نشوف هذا وينو. هذا مش نفس ال، c'est pas DHL. OK، peut-être نشوفوه لهنا، peut-être نشوفوه اللي بعدو. De toute façon c'est pas grave، c'est un détail. نكملو اللي قعدوا لنا زوز، هي هذه. شبين حتى نفسي ما ناخذش زوز من نفس الحاجه. انا هذايا plus t-shirt، شفتوها plus comme t-shirt، اما كيف كيف يجي مع الوحدة نتاعو. سواء كيفاش باش يجي، نحطهم surtout هوني. XL كيف كيف، خديتو XL. I don't know what I'm thinking. بالحق I don't know what I was thinking plutôt، مش I'm thinking now. نعرفش، mais bon، c'est un détail. محليه، مزيان، نشبعو بيه، no worries. هذايا نلبسو يجي مزيان مع سبيدري ابيض هكايا، يبدا flowy هابط كله، نلبس معاه سبيدري ابيض يجي مزيان. Les couleurs، les couleurs، les couleurs، اعصابي اعصابي من les couleurs. نشوفو كيفاش جاوني كلهم كيف كيف. ظهرة عاملة ياسر effort به. اخيرا وليس اخيرا هو le cardigan، le fameux cardigan اللي قلت لكم نحب نشوفو كيفاش باش يجيني. Je pense pas c'est du beige، c'est du grège هذا. Par contre نحسو يطلع بحال برشا حاجات. Non، محليه. OK، non، ياسر محليه البنات، très très beau، j'adore، très très beau، محليه على الاخر franchement. هذا هو، هذا المطلوب هذا. Je suis très contente اللي جاني مزيان، وبالشابو نتاعو، bon chapeau، بال hoodie نتاعو من تالي، حلاوة على الاخر. هو يقعد محلول هذا، مش باش يتسكر. اما شفتوه، c'est pas du beige، c'est du grège. اختكم vraiment دخت، انا vraiment vraiment دخت. Donc هكاكا on a fait le tour، ونحس روحي plus ou moins autumn ready. معناها عندي حوايج l'automne، نحسهم فما une certaine راحة نفسيه، voilà، فما une certaine راحة نفسيه. ان شاء الله الجمعة الجاية باش نخبي tout ce qui est bretelles، tout ce qui est bretelles في روب نتاعي باش نخبيهم، tout ce qui est قصير نتاع vraiment صيف، juste تتعدم dans 10 jours disons، voilà. باهي، لحظة برك، قلت لكم بالطريقة هذيا نحس روحي autumn ready، و ينجم يدخل dans 10 jours. نخبي، مش باش نخبي دبش الصيف الكل الكل، اما الروب نتاع vraiment الصيف اللي شخت فيهم واللي نعرف روحي oups ما عادش باش نلبسهم، باش نخبيهم، باش هكاكا je fais de la place للحاجات الجدد. J'aimerais bien aussi faire le tri في دبشي نتاع عمني ولا نتاع الشتاء، خاطر مازالوا باش يجيوني دبش اخر la semaine prochaine ان شاء الله كان حيانا ربي، وتشوفوهم زاده bien évidemment. كيف كيف نتاع automne تاع حبيله. Donc نحب I wanna do the place for that، نحب نعمل لهم بلاصتهم، فهمتوا؟ Voilà، c'est ça qui est ça. توا par contre كادوات، en tout cas في نوفمبر استناو برشا حاجات مزيانه مني انا لكم انتوما والله. Voilà، هذه امورنا واضحة فيها. قلت لكم d'ici 10 jours نخبي دبش الشتاء، دبش الصيف plutôt، باش نبدا بشوي بشوي نفرز دبش الشتاء، دبش l'automne، معناها ال fall outfits، باش هكاكا نبدا plus ou moins حاضره كي يجيوني commande تاع الجمعة الجايه. Voilà، توا باش نلم شوية الدار نزفها. انا dans 30 minutes لازم نمشي نعمل ضوافري خاطر طويلو على الاخر، نحب نعملهم rouge rouge، هكا الغوج عرف الدم. اي à toute. قلت علاش انا نطيب وننظف ونعمل، ما نجيش نقول لهم نشجعهم يعملوا كيفي؟ En fait انا توا mais vraiment plein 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 organisation. قاعدة نطيب في شربة لسان عصفور نود بها روحي، قلت لازمني ماكلة الشارع. Sorry، يا ربي، خاطر on peut pas faire حاجات يد واحدة، ما نجموش رايحة. Bref، قلت عليه ما نجيش نحطهم معايا ونشجعوا بعضنا. خرجت الفريجيدير الكل، وقبيل juste قبل ما نحل كملت هذه، عاودت نظمتها، عرفت هكا كل boîte شنيا فيها. فما quelques boîtes مازالوا فارغين كيما الغرانولا كهو، هذيك هيش مازال فارغه، donc نشري غرانولا من بعد. مازال لازمني نعمل البلاكار هذا، وتوا هاني pleine organisation تاع فريغو. قلت علاش ليه ما نجيبهمش معايا. Voilà، قاعدة ننظم فيها، نحبها تبدا هكا منيمه ومنظمة ونعرف عندي وش ما عنديش. هو الحق متاع ربي لازمها حكه متاع نساء. اليوم النساء تعبه، الحق النساء اليوم تعبه. باش نحاول نعمل le maximum خاطر تبزع فيها شو اسمه. ندوركم هكا شوية، تبزع لي فيها jus de betterave والا هي jus de pomme، ما نجمش نحي. نحي فيها ماشي في ménage باهي، ماشي في ménage باهي. خرجهم هذا كل شيء خرج، كل شيء خرج ريحه. هذاك انت mode كمل كل شيء، انا هكا بالضبط. هي plus ال partie هي اللي تبزعت فيها du coup كلها عاوطه. هذا خديته من دولاغاما. انا نعمل لوطه مثلا نعمل بيه الغبرة لهنا باش نعمل بيه. توا عندي هذوما خديتهم من je pense امازوني، je pense. نحط فيهم les peaux نتاع الزيتون، نحطو معاهم اللبنة. اني هي توفى قبل هذايا وقتاش توفى، كي توفى باش نطيشها برجولية خاطر انا روحي مش نستعملها. هذايا le 24 سبتمبر، وهذه non زوز مازالو مش في اوت، واحدة في نوفمبر وواحدة في سبتمبر. Donc باش نحطوها هكا ونرجعوها ونجيب واحدة اخرى، c'est pas grave. وهذايا نحط فيها tout ce qui جبن الفيتا باش نحيها. Alors avant نزيد عنا الوقت، نحب نعمل si هي مش توا مش tout de suite، شهيتها هكا الدرجة زاده non plus. Salade de pâtes بال feta. نحطكم معايا هوني باش نمسح، اما اللي خرجتها من الوحدات frigidaire، juste حكا صابونه مسحه صابونه وهذيك هو الحق. نخليها شوية le temps اللي تحط ونجيو. نقول لكم الفازة هي انا اليوم عملت نظفت دار لوطه، لوطه مازال لي قاعدة نغسل في الزرابي اللي تغسلوا في الماكينة وباش نفرشها، معني هذاك اش مازال لي لوطه. Du coup حسيت روحي تشبشبت على النظام والنظافة، au moins الحاجات اللي نصنع فيهم كل يوم ونراهم كل يوم، خاطر vraiment لوطه نقضي occasionnellement mais vraiment très très، معني مرة في 3 شهور 4 شهور ديما، et surtout dernièrement vu que enceinte ما نجمتش نهبط لوطه ونعاون جملة كيما تعرفوا، مش كيما حديقة المراة كيما حديقة الراجل. مسكين هو il fait ce qu'il peut، ما ينجمش يعمل كيما انا، معناها hors de question الحق. اسمع، نقول له هبطت، قلت له عليه ال poussière هكا، عليه الغبرة هكا، قال لي ça sert à quoi نحيها وتعاود ترجع. ما زدتش تحكي معاها انت الانسانة هذيا، يعني ما زدتش نحكي معاها. عندك خاطر يغلبك كان بال logique وسخ. انا ça me dérange pas، خاطر ما يقعدش. En fait البلاصة اللي فيها برشا غبرة ما نقعدوش فيها برشا. Du coup اما توا معناها مع ال bébé وكل شيء باش يولي vraiment اللعب لوطه، معناها يرى ابو il passe ses temps لوطه. Du coup يلزم لمين ديما بلاش رجعوها. Très très bien. توا نعاود نرجعو الاخرى. Presque حذا mais وين وقفنا؟ Donc oups، خلينا نحلها وتغشش علينا. باهي، épinards باش يطلعو. Vraiment قاعدة نلوح في كل شيء خاطر ما عينيش باش نقعد نتفرج فيهم وهما هكا. Donc très très bien، خلينا نرجعو كل شيء بلاصتها تعاود تبرد. كملنا نظيفة تشره وعارفة كل حاجة اش عندي واش ما عنديش. تو نمشي ننظف هدايا نكملو ونعاود نرجع لكم. كملت mais vraiment كملت كل شيء حتى الكتاب. وجاني colis من امازون فيه les prénatals نتاعي، قداش توحشتهم بالحق ما عندكم حتى فكرة. انا dernièrement خديت واحدة اخرى نحط لكم ال lien نتاعها لهنا، تصويرتها لهنا، que j'ai pas forcément trop aimé الحق تاع ربي. En plus ناكل 3 كعبات في الليل. هذايا كان rupture en stock pendant un mois اقل شوية، bon pendant un mois ما انا لقيت روحي عندي. Donc عديت commande في زوز، هما مش باش يكملوا لي ال grossesse خاطر 2 mois هذوما مازالوا مش باش يكملوا لي ال grossesse. اما نحب نشرب حتى من بعد ال grossesse. Donc غادي نعاود نشري منه ان شاء الله. وجيني un autre achat اللي عملته، un maillot pour femme enceinte. تنوريكم التصويره نتاعو كيفاه. انا j'ai vraiment voulu انه يكون شورت، معناها un seul maillot. ما نحبش نلبس زوز مايو، ما نحبش نلبس deux pièces. Donc un seul maillot en un short. ها هو شفتوها باش نمشي نترينا بيه. Faut que j'appelle، ما نعرفش est-ce que يلزمني ال bonnet والا لا، par contre لازمني نكلمهم. Bref فطوري حضر، ظهري وجعني حق، ظهري وجعني على الاخر خاطر كسحت على روحي شوية بالجوع. شوفوا مع بعضنا الشربه كيفاش جاتني. لحظة، j'étais censée نمشي نعمل ال vaccin تاع ال coqueluche اليوم، بدلته نهار الخميس. قلت au moins ال monsieur يبدا في الدار، يبدا معايا، ما نبداش وحدي. تعبت من لمي والله تعبت. عندي هذوما les biscuits نشرب بهم، ديما ناكل بهم الشربه باش نعمل توست. Voilà توا نحنو ناكلو. انا من الجماعة هكا اللي هما يطيبوا ينظفوا، كي تكمل التطيب ويكمل كل شيء الدار تبدا نايمة. C'est très important pour moi. لوش ناخذوا الصحفه ونشوفوا qu'est-ce que ça donne. حاجة très importante اللي انا نحبها نعطيها شوية، ما نحبش الشربه تبدا جارية ومايسه. C'est très très important pour moi. بسم الله. لا والله تعمل 66 كيف، حتى الريحة خرجت. Voilà، نحطو هذا نتاعنا، deux essuie-tout، نشربو كوكا. باش ناخذ كوكا diet اليوم، نعمل نهار بنهار، انا مش كل يوم نشرب ناخذها. Bon، حتى ساعات نوصل 3-4 ايام باش ناخذ كعبه. C'est déconseillé en général، مش حتى لل femmes enceintes كهو. نصورها par contre. هو انا اذا كان صورت طيبت طيبتش، لكن ما صورتش ما طيبتش. Voilà. طب باش نمشي نعبي الماء، نمشي نفطر. باش نوريه لكم، باش نوريه لكم انا. شه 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 شه، تبارك الله عليك يا ريري، حمرة تعمل 66 كيف. اذا كان نحس اللي هي ماهيش حارة نزيد عليها piment de Cayenne. كهو، صحة وبالشفا ليا يا سيدي. توحشتوني، حسيتوش بالي انا بعت اصلا، معني قعدت نستنى juste في ال commande الاخرانية نتاع Shein. Question باش نكمل نوريكم toute la commande اللي انا عديتها، هكيكا نكونوا خلاصات. قاعدة نلم في دبشي. صورنا اليوم ال reel نتاع Natura Siberica، والحق تعبني شوية، تعبني على خاطر it's not my usual content، فهمتوا؟ C'est pas الحاجات اللي انا بتنسى نهبطهم ولا نوريهم لكم، بس يا fashion يا غنية يا بلاصة، it's not my، مش قوتي. Voilà، فهمتوا؟ Surtout que وحدي يحرز لي هبه، sinon راني vraiment وحدي. Bref، كما نزيد نهر عليكم قبل نشوفوا شنو جاي. الحبيله وعندها دارة زاده هكاكا باش كي تراو اللي باش يجي ان شاء الله dans 2 semaines، normalement dans 2 semaines من هذا تفرحوا بيا، يا la semaine prochaine يا la semaine اللي بعدها. Bref، يلا بقيت كادواتكم bien évidemment. مي خصنا وبعد عنا، انا مش طايقاك، سيبني مش نافقة. نبداو هذه اول وحده. Oui، هذيا كالعادة نحط لكم التصويره نتاعها لهنا، كي نجمت نعمل try نجمت، ما نجمتش تعرفوا الحالة عادش عادش. هذيا يا جماعة la une chemise خديتها en X large، j'ai bien fait je pense. كيف كيف نلبسها على ليغين باش نكمل بها الخريف شوية مشتي شوية مشتي والخريف، وحتى من بعد l'accouchement معناها ça va prendre du temps باش كرشي تمشي. Donc هيك نلبسها معاها، عجبتني على خاطر elle marque هكا la taille comme quoi والكرش تتغطى بها. هاي محليها cute، الحق حسيتها cute، تلبس تاع كل يوم على سرويل، سوا على سرويل جين والا على legging. Next، هذه نفكرها اذا hâte اني نلبسها. هذه يا جماعة الخير c'est une robe، كيف كيف j'avais hâte ليها كعشاء، اما حتى تجيني قصيرة، je sais pas pourquoi خديتها en large. هذيا je sais pas pourquoi خديتها en large، tant mieux. نشوفوها حاسيلو ياك هو الواحد يشوف زوز كيفاه جاوه ال X large وكيفاه جاوه ال large، من بعد يقرر. حتى اذا كان ما قررتش c'est un détail، مانيش باش نقرر، مش نعاود نعمل haul اخر ولا نشري حوايج اخرين من حياتي توا post accouchement. شفتوها محلاها، شوفوها ملبوسه كيفاه جات، ياسر مزيانه محلاها fluide، حاجة ياسر basique تلبس نتاع كل يوم. Vraiment هذاك هو اللي حبيته، نلبسو مع mocassin والا مع bottes ولا حتى مع شليكه، معناها limite، فهمتوا؟ شليكه نتاع شتي، شليكه نتاع شتي ريحه، je sais pas، je ne sais pas، je ne sais point. Voilà، محليها en tout cas، خاطر احنا à partir de la semaine prochaine، fin de la semaine prochaine تبرد تبرد الدنيا. هذايا شنو هذا؟ هذايا c'est un pull، اي مريول عادي ما فيه حتى شيء، juste pull كبير برشا. حداكم تصويرته لهنا ما عنده حتى علاقة بالتصويره، خيتو يا large يا X large تعرف بالكم حاسيلو، اما vraiment pull نتاع دار معناها، فهمتو؟ تلبس من فوق باردة شوية، نلبسو هذاك هم في حتى شيء في بالي. فيه juste les petites fentes من هنا هكا محلول، ديك هو ما فيه حتى شيء، vraiment simple. واخيرا وليس non، مازلنا سايبين رايحه une autre robe، oui. ما بانها الروبه هذه، j'adore. شفتوها؟ خذيتهم كلهم هكا حاسيلو ça marque la taille، حتى اذا كان هذيا مش ال taille تاعي، نحسها اكبر شويه من ال taille تاعي هذه. ما عادش عارفه البنات، honestly ما عادش عارفه. donc en tout cas مزيانه، محليها، simple كيف كيف، ما فيها حتى شيء، des couleurs d'automne كيما تشوفوا فيها. هذيا روبه كحله، oui، روبه vraiment simple، lycra. روبه هذا شي تاع lycra ريحانه. bon، honnêtement يجيو على les cardigans تاعي ياسر مزيانين. خديت واحد هذا من مانغو، يجيني la semaine prochaine، محليها على الاخر، blanc يجي عليهم ياسر محليهم. وعندي les cardigans من عمني. هذيا كبيره وكبيره شويه هذي، نحس فيها XL، ça se peut، اما vraiment ظهره البس وخرج، ظهره البس وخرج على الاخر، في حتى شيء كيما تراو فيها كحله nada. bon، اخر حاجه هي سليبات اخرين قصتهم، راني سليبات الاخرين كبار شويه، oui، اما جوني او هذوما شكاره. Bon، des slips des culottes de maternité، voilà هذوكم هما. الاخرين جاوني باهين راهو، surtout الكرش معناها باهي بالباهي، هما سوبر، فهمتوا؟ Voilà، وهكا نكونو on a fait le tour يا جماعه، ووريتكم ال haul نتاع شين الكل. Question باش انتم كانكم حبيله vous vous inspirez de ça، كانكم ماكمش حبيله زابيوا ولا هكا عندكم des idées، خاطر oui، certes هما باش حبيله وكل شيء، اما راهم ينجموا يكونوا معني تلقاوهم مش في الحبيله، فهمتوا؟ تلقاوهم en dehors de maternité. قلتلكم تنجموا تستعملوهم en dehors de maternité comme inspiration. انا نحسهم ce sont des robes très basiques، يتلبسوا خدمه، قرايه، peu importe، معناها juste نتوما تلبسوا les bonnes chaussures معاهم، تهزوا le bon sac وراكم احلى جو. كهو، هذاك هو هيك حبيت نوريكم في ال vlog هذايا. نتقابلوا ان شاء الله الجمعه الجايه. نحبكم برشا، الله ينحيكم عليا.